السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو الجديد في قناتكم ابروندر افيك سهام. اذا كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله في المحتوى ديال هذا الفيديو هذه غادي نخدموا ان شاء الله لاباج 126 صفحه 126 من البروغرام ديالكم ديال الرابع ابتدائي ليكول ديمو. فوالا عندنا هنايا تكست ديال لو منويزيي. غادي نقرا هذا التكست بشويه وابخي عاد غادي نقراه المره الثانيه وغادي نشرحه. Alors, le menuisier fabrique des parquets, des placards, des tables, des fenêtres, des volets. Il livre ses produits à des maisons particulières, à de grands magasins, à des hôtels. Avant de passer à la fabrication, le menuisier dessine les plans de la menuiserie commandée. Pour fabriquer les produits, il commence par choisir le matériau le plus adapté. Ensuite, il coupe ce matériau selon les dimensions nécessaires, puis il travaille le bois à l'aide de machines. Après, il façonne les différentes parties occupées et monte les pièces détachées. Il assure enfin la finition des meubles et d'autres produits. Voilà. Alors d'abord غادي نقرا التكست مرة ثانية باش نشرحه. Le menuisier هو النجار. صافي. Alors le menuisier fabrique des parquets. يعني le menuisier كيقاد لينا les parquets. Alors les parquets هما الأرضيات، يعني الأرض اللي كتكون من الخشب. دي باركي يعني أرضيات خشبية كيف ما غادي يظهر لكم في الصورة. دي بلاكار يعني كيقاد لينا لي بلاكار. لي طابل طوابل. دي فونيتر يعني النوافذ. اي دي فولي. لي فولي هما المصراع ديال كيتسموا ليا مصراع ديال النافذة. الو غادي نحاول نخلي لكم هنايا لا فوتو باش تعرفوا شنو هو لي باركي لي فولي باردون. il livre ses produits يعني هاد لي برودوي هاد الشيء اللي كيقاد هو كيليفريه يعني كيصيفطو لمن لي ميزون بارتيكوليير يعني منازل اللي هي استثنائيه. ا دو غران ماغازان ا دي زوتيل يعني المغازات كبار وحتى لي زوتيل كبار. Avant de passer à la fabrication يعني قبل ما يبدا يصنع لينا هاد الاشياء هادو لي بلاكار او لي طابل او لي فونيتر الى اخره. شنو كيدير لو منويزي ديسي لي بلان دو لا منويزري كوموندي يعني تيرسم لي بلان كيرسم يعني كيفاش غادي يكون هاد البلاكار دار بحال المهندس قبل مثلا ما كيبني الدار تيدير ليها ان بلان يعني تيرسم الدار تيشوف فين غادي تجي الكوزينه فين غادي يجي الصالون الى اخره. دونك حتى النجار قبل ما مثلا يصنع لينا بلاكار اولا طبله اولا طاوله تيدير ليها ان بلان يعني تيرسمها في واحد الورقه وابخي عاد كيبدا كيخدم العمل ديالو. بور فابريكي لي برودوي يعني باش يخدم لينا يصنع لينا هاد لي برودوي هادو. il commence par choisir le matériau le plus adapté يعني كيختار الماتيريال اللي غادي يحتاج l'ensemble des éléments nécessaires à la construction d'un ouvrage ولا d'une chose. يعني باش هو مثلا غادي يصنع لينا بلاكار خاصو المسامير خاصو الفيرني خاصو قبل من الفيرني يعني مازال هو عاد كيقاد البلاكار. دونك خاصو المسامير مثلا خاصو الخشب النوعيه ديال الخشب اللي غيستعمل الى اخره. دونك هو كيختار كاع الماتيريال اللي كيحتاج. Ensuite, من بعد شنو كيدير il coupe ce matériau selon les dimensions nécessaires puis il travaille le bois à l'aide de machines يعني تيبدا تيقطع في الخشب على حسب لي ديمونسيون يعني على حسب هذوك الابعاد اللي عنده. مثلا بغى يصايب لنا بلاكار فيه 2 متر في الطول ومتر في العرض باغ اكزومبل غادي يستعمل لينا المتر وغادي يعبر الى اخره. دونك غياخذ العبارات ديالو ومن بعد كيخدم لو بوا هو الخشب بلي ماشين يعني بواحد الماكينات ديال الخشب اللي كيقطعوه. Après il façonne les différentes parties coupées et monte
monte les pièces détachées. Il assure enfin la finition des meubles et d'autres produits. يعني ابخي شنو تيدير؟ تياخد هادوك القطع اللي قطع وتيبدا يلصقهم مع بعضياتهم وتيدير لا فينيسيون وتيقاد، يعني تيفيني داك الشيء وكيقادو مزيان وتلصق كل قطعه مع القطعه المناسبه ليها. فوالا هادشي اللي تيدير لو منويزي. الوغ اول سؤال قالوا لنا كيلي لو تيتر دو تكست، شنو هو العنوان ديال هاد التكست؟ فوالا الوغ هاهما الاجوبه انا كاتباهم هنايا. نتمنى ان يكون واضح ليكم لانني زدت في الاضاءه مزيان ونتمنى انه يكون واضح لكم الكتابه ديالي مزيان. الوغ مبقيتش كنقتصري على الضوء ديال التليفون، وليت تندير الاضاءه، دونك نتمنى يكون واضح لكم. لو تيتر دو تكست ولا دو سو تكست اي لو منويزي، يعني العنوان ديال هاد التكست هذا هو النجار. Voilà. Tani su'al قال لك d'après le titre et la photo, de quoi s'agit-il dans ce texte à ton avis؟ يعني من خلال العنوان والصورة على من تيهضر لنا هذا التكست. الوغ هذا التكست هذا كيهضر لنا على لو منويزيي وتعطينا معلومات عليه. فوالا غادي نقولوا d'après le titre et la photo, ce texte nous informera sur le menuisier. Voilà. Alors ابخي هانتوما فاش تبغيو تكتبوا الاجوبه تحبسوا لا فيديو وكتبوا على خاطركم عاد كملوا. alors je construis le sens. قال لك que fabrique le menuisier، يعني لو منويزي اشنو تيصنع؟ alors قالوا لنا تيصنع لي بلاكار لي طابل الى اخره. فوالا غادي نقولوا le menuisier fabrique des parquets, des placards فاصله، des tables فاصله، des fenêtres et des volets. يعني فاش كنبغيو نقولوا الكلمه الاخرى ما تنديروش فاصله، تنقولوا اي و لي فولي داكا اي دي فولي اللي هما دوك اللي كيكونوا في النوافذ. فوالا الوغ تاني سؤال قال لك كو في لو منويزيي افون دو كومونسي ا ترافايي. قبل ما يبدا النجار يخدم اشنو تيدير؟ تيدير لو بلان ديالو، تيرسم لو بلان ديالو. فوالا غادي نقولوا لهم لو منويزيي ديسين les plans de la menuiserie commandés avant de commencer à travailler. قبل ما يبدا تيدير بعدا لي بلان ديال النجاره اللي طالبين ليه الناس. Très bien. Alors, pour fabriquer les produits, par quoi le menuisier commence-t-il؟ باش كيبدا. alors شنو هي البديه ديالو؟ alors كيبدا بانه كيختار le matériau nécessaire le plus adapté ولا le plus adapté، يعني كيختار الماتيريال اللي غيحتاج pour fabriquer les produits. Il commence par choisir le matériau le plus adapté. voilà هذا هو الجواب. alors après قالوا لنا comment le menuisier coupe-t-il le matériau، يعني كيفاش كيبقى كيقطع هذاك الخشب الى اخره. دونك selon les dimensions nécessaires، يعني على حسب العبارات اللي عطيه الناس ولا اللي خصو يخدم بهم. alors غادي نقولوا le menuisier coupe le matériau selon les dimensions nécessaires. اخر سؤال avec quoi le menuisier travaille-t-il le bois، يعني باش كيخدم لو بوا اولا باش يخدم الخشب. alors تيخدموا par des machines، يعني بالمساعده ديال لي ماشين هما اللي تيقطعوا ليه داك لو بوا. alors le menuisier travaille le bois à l'aide de machines. فوالا نقطه. فوالا مي شيرز élèves، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا مزيان معايا في لو كور دوجوردي. نضرب لكم موعد ان شاء الله للفيديو الجاي. كما العاده ما تنساوش تخليو لايك للفيديو الى عجبتكم طريقتي في الشرح للتحفيز فقط، ونتمنى لكم التوفيق. الى اللقاء. au revoir mes chers élèves.